تختلف القراءات باختلاف القراء، فهي كالتالي: 1. قراءة تعتمد إلى التعرف على مقدمات الفن مع النتائج، وتخرج الفروع على الأصول، وتتغيى بلوغ تحصيل الملكة لا مجرد ضبط الأقوال. 2. قراءة تمر مرورا عابرا على جميع مسائل الفن، لكنها بمنأى عن ملامسة الجذور وترسية القواعد. 3. قراءة الملح وجمع اللطائف، وهذه القراءة ليست صعودا على بنيان العلم الأصيل، وإنما هي التقاط لبنات متساقطة من أصوله ومراكمتها حوله، ثم التطاول بالأعناق بها على البنيان الأصيل. إن إدمان الملح يعد سببا من أسباب الارتخاء المعرفي، فثمة ظاهرة متنامية، وهي انصراف كثير من طلاب العلم الأصيل عن صلب معارفهم وأساس بنائهم على حساب مسائل مفضولة. ونحن في زمن أمست فيه شبكات التواصل الاجتماعي تكيف طرائق التلقي والتأصيل وتفرض ذوقها الخاص بها، فصار كثير من روادها يجد عقله تشرب طرائق معينة في التحصيل وتثمين الفائدة والحكم عليها. فحين يقرأ كتابا ما تستهويه فوائد معينة كالتالي: 1. إما لغرابتها رغم كون كثير من أصول العلم ليست من غرائب المعارف بالمفهوم الشائع. 2. وإما لكونها قصيرة قابلة للاقتباس فيتاح له أن ينشرها في حسابه. 3. وإما لكونها محل جدل ساخن، فصار ثمة ذوق خاص في اقتناص الفوائد التي تفرضها هذه الشبكات، وتحتمه على مدمني النظر إليها أثناء قراءتهم للكتب وتلقيهم للمعارف، فيصبح طالب العلم الخاضع لمزاج هذا الذوق المرحلي جاهلا بأصول من المسائل العلمية، ويغدو في بنائه المعرفي في فجوات بينة، وهي تلك المسائل التي لم تصبح بعد تحت الطلب في شبكات التواصل. وأخيرا، فإن العلم عزيز، فخذ الكتاب بقوة.